مدينة المحمدية، السيد النائب الأول لوكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية بالمحمدية، السيد قائد سرية الدرك الملكي، السيد رئيس الفرقة المحلية لمراقبة التراب الوطني، السيد القائد الإقليمي للقوات المساعدة، السيد القائد الإقليمي للوقاية المدنية، السادة مدراء الوزارات والمصالح الخارجية، الجماعي لمدينة المحمدية، السيد رئيس المجلس الجماعي لعين حرودة، السادة رؤساء الجمعيات وممثلو المجتمع المدني، السادة رؤساء المصالح وموظفو هذا الأمن، أيها الحضور الكريم. يطيب لي أيها الحضور الكريم والمديرية العامة للأمن الوطني تحتفل بالذكرى 60 لتأسيسها دعوة، وأرحب بكم باسمي الخاص ونيابة عن السيد المدير العام للأمن الوطني والسيد والي أمن الدار البيضاء. حضرات السيدات والسادة، ونحن نحتفل اليوم بهذه المناسبة السعيدة، يسعدني أن أستحضر الروح الطيبة لجلالة المغفور له محمد الخامس الأولى لهذه المؤسسة الأمنية، والتطور الذي لاحقها في عهد المشمول برحمته جلالة الملك الحسن الثاني طيب الله مثواه. الوقوف على المستوى العالي الذي وصل إليه هذا الجهاز الحيوي من تقدم وتطور كبيرين، إن على المستوى اللوجستيكي المتعلق بالإمكانيات المادية ووسائل الاتصال المتوفرة على صعيد ربوع المملكة من طنجة إلى القويرة، أو على مستوى العنصر البشري الذي عرف قفزة نوعية من حيث التكوين العصري للأطر والكفاءات التي أصبحت تزخر بها المديرية العامة للأمن الوطني، والتي أضحت تضاهي مثيلاتها على المستوى الدولي. وقد استطاع جهاز الأمن الوطني بفضل هذه السياسة الحكيمة أن يكسب رهان تلبية حاجيات الوطن والمواطنين من الأمن والطمأنين والسهر على فرض احترام القانون باستقرار الأمن واستتبابه في كافة ربوع الوطن والتصدي لكل أشكال الجريمة. وإن النتائج المحصل عليها من طرف مختلف المصالح التابعة لهذا الأمن لمن شأنها بكل موضوعية وتواضع أن تثلج الصدر لما تعرفه حاضرة الإقليم من أمن وأمان وطمأنينة، حيث أن كل الإحصائيات تؤكد ذلك مما لا يدع مجال للشك، ومرد ذلك للمجهودات التي ما فتها نساء ورجال الأمن يبذلونها ليل نهار، سلاحهم الأول التضحية ونكران الذات في سبيل القضاء على الجريمة بكل تجلياتها، وكذا كل الظواهر المخلة بالقانون. ونؤكد أن عزمنا وطيد على المزيد من العمل الدؤوب والسهر المتواصل حتى يستتب الأمن والنظام العامين ويسود القانون
وتحقق الراحة والسكينة لساكنة هذه المدينة. وفي ذات السياق أهيب بكافة الموظفين التابعين لهذه المنطقة الإقليمية للأمن بالاستمرار في هذا النهج مع التحلي بروح المسؤولية ونكران الذات خدمة للصالح العام في مواكبة للسياسة الجديدة التي انخرطت فيها المديرية العامة للأمن الوطني، والقاضية بالانفتاح والتفتح على جميع مكونات المجتمع المدني بكل أطيافه. كما أستغل هذه المناسبة العزيزة لتوجيه أسمى عبارات الامتنان مع جزيل الشكر والتقدير للموظفين المحالين على التقاعد، عرفانا منا على ما أبذلوه من خدمات جليلة وتضحيات كبيرة خلال مشوارهم المهني وتفانيهم في أداء واجباتهم، وأن هذا الحفل التكريمي المتواضع سيكون إن شاء الله بمثابة صلة وصل معهم لتظل أبواب المديرية العامة للأمن الوطني مفتوحة أمامهم، وكذا أمام جميع أفراد عائلاتهم، مع متمنياتنا لهم بحياة هادئة وصحة جيدة وعافية. ولا تفوتني هذه المناسبة السعيدة لأتوجه بجزيل الشكر والامتنان لمجلس عمالة المحمدية ولمجلس الجماعة الحضرية لمدينة المحمدية ومجلس جماعة عين حرودة، وكذا جميع الهيئات والإدارات والمصالح التابعة لهذه المدينة على المجهودات التي ما فتئوا يبذلونها من مساعدات وخدمات التي لها الأثر الطيب على مردودية هذا الجهاز الحيوي، إيمانا منهم على ضرورة تضافر الجهود لما فيه مصلحة ساكنة هذه المدينة وازدهارها تحت القيادة السامية لمولانا صاحب الجلالة والمهابة محمد السادس أيده الله ونصره. أيها الحضور الكريم، إن أسرة الأمن الوطني بهذه المدينة لتنتهز هذه المناسبة لتأكيد تعلقها بأهداب العرش العلوي المجيد وبتجندها الدائم للدفاع عن المقدسات الوطنية وتقديم أسمى آيات الولاء والإخلاص المشفوعة بأصدق مشاعر الإجلال والإكبار والوفاء للسدة العالية بالله صاحب الجلالة والمهابة محمد السادس نصره الله وأيده، ضارعة إلى الله العلي القدير أن يعيد أمثال هذه المناسبة على مولانا بموفور الصحة والعافية والنصر والتمكين حتى يحقق لشعبه ما يصبو إليه من تقدم ورفاهية ورخاء، ويقر عينه بصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن وصاحبة السمو الملكي الأميرة لاله خديجة وكافة الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.